بص يا شاري، ايوه دلوقتي ده سيجمنت جديد اسمه دراما بيلز. ماشي. ده معمول مخصوص عشانك والله الله العظيم، يبارك لك. عشان تعرف بس. امسك كده دول الدراما بيلز يا سيدي. اوكي. بقول لك ايه، الواد ده شبهك فشخ. فالدراما بيلز دول انت انا لما ما تاخد فيش واحده حد شبهي. انت خدتها يا شرقي. انا ما فيش حد شبهي. شرقي انت خدتها ليه بس دلوقتي؟ اهدى بس عشان احنا داخلين على أنا فيها لجنه إيه؟ بيبص علينا يا شرقي. فيها ايه؟ بيبص علينا يا يبص شرقي. علينا ليه؟ يبص على البلد اللي باظت دلوقتي بقت شرقي، مساجد انت من شرقي. فوق ومن تحت مسخ. احقق. حاول ازاي عليه كده؟ انا ما اعرفوش. يا دود ده ما تعرفنيش ازاي؟ ده انا جاي لك الحلقه ببلاش. بص يا باشا والله العظيم هو بس حالته صعبه شويه فمعلش اعذرني. حالة ايه يا ابو حاله؟ يا باشا هو الموضوع كله من الاخر ده برنامج على اليوتيوب اسمه ايوه نقول لهم بقى على موضوع البرنامج. قول. سيادتك الباشا ده مصمم ان هو جيمس كوردون، ولعلمك بقى انا ما اعرفوش اصلا. طالما انت ما تعرفوش بتهب معاه في نفس العربيه ليه؟ يبقى بعيدة. هات ده. تعال الشنطه. اطلعي اطلع ازاي؟ اطلعي. مش عارف اطلع.